سرمد. اهلا ابو العسل حبيبي. حبيبي الله يحفظك. شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. الله يخليك يا حماديك. ابو العسل، خدمة صغيرة سريعه. تأمرني. انت كفو بهيج امور؟ خادم، بس الا الفلوس. شنو؟ الا الفلوس. وقف وقف، لا فلوس ولا بطيخ. اني جاي انطيك فلوس افيدك. اريد تجيني لأن البيت ما بيه مسواق ومنع تجوال، فضروري تجيني. آه، سامع الشاعر شو يقول؟ شنو؟ سامع الشاعر شو يقول؟ شو يقول؟ جمعة وحظر تجوال والبطة تفتر والعايل يصكون لو جد عنتر. وين اطلع لك هسه؟ انا واقف ببابنا، واحد شرطي كل ما مدرسة يطقني بالنعال. طب خباب حظر تجوال، شلون اجيك انا؟ انا معينينه بس على بابي. وقف وقف وقف. إيه، لا هو حتى يعني تجيني نروح نتسوق وانا انطيك فلوس وانت مستفاد وانا مستفاد. اي احنا طالعين من الشارع، ما رايحين نتسوق، انت تستفاد وانا استفاد. شنو؟ طالعين من الشارع احنا. نشالة. اي انت تستفاد وانا استفاد. يعني هسه المهم ما تقدر تجيني؟ شلون اجيك يا حبيبي؟ ايش عندي سيارة طيارة انا؟ غير حظر تجوال. يلا ماشي، okay ممنون. حبيبي حبيبي، تفضل. اشكرك اشكرك. خل اشوف والله تجيني لو ما تجيني. سهلة. اهلا حمود. الو. شلونك حب؟ هلا قلب. شلون الاخبار؟ يسلمك. خدمة صغيرة على السريعة. قول. تقلد لي صوت مال بنية وعشاس انه انت بنية، راح اخابر ولد صديقي. ايه. فقلت له تعال لي وما اجاني، هسه راح افر الموضوع عليه وعشاس اقول له انه مثلا جيراني اللي رايده موضوع انه مسواق وهيك امور، تمام؟ تبشر. okay، قلد لي بالله صوت بنية، تجيبه مضبوط؟ اجيبه مضبوط. شو؟ الو، السلام عليكم. okay، ابقى وياي على الخط. ماشي. إضافة مكالمة. زين. إيه، هذا تمام، سهلة، ما تجيني مو؟ عيني سرمد. دمج المكالمة. ها ابو العسل حبيبي، شلونك؟ حبيبي سرمد، عيوني. ابو العسل، انا محرج، قبل شوي خابرتك على مود الموضوع انه على اساس تجيني المسواق. ايه. بس المسواق ترى مو الي، المسواق بعد المن؟ المسواق اللي مرة جيراننا وما عندها احد. يعني خادم؟ وهسه هي يعني يمي انا. خادم انا سرمد، انت ما قلت لي. بس وقف، هي هسه انا يمها بباب بيتهم، فقلت لها يعني هسه قاعد اسمعك، احكي ويا ام نور. الو. عيوني لك يا الو، تسلم عيونك عيني، شلونك؟ تأمرين امر. طبعا انا اسفه جدا، اعرف حضر تجوال، بس والله العظيم يمنا ضيوف ومحرجه. شلعين عيوني اليمنى واليسرى وروح ابوي. شنو؟ شلعين عيوني اليمنى واليسرى. تسلم عيونك. انقلب واحد بغداد على مودي. ليش كذي؟ هذا سرمد ترى كذاب، ما خابرني من ساعة، انا بالحظر تجوال يزيد عليه زيد زيد هيك. اقول لك بس اوقف، لا انت قبل شوية خابرتك وقلت لي ما اقدر اجي، فقلت انت خابرني؟ ها؟ ما خابرني حبيبي. لا قبل شوي خابرت. لك انا ليش للنساء انقلب ديك؟ انا حضرت تجوال عمي. ها زين بس حبيت اقول لك شغله. ايه. عندك علم اللي وياي هسه هو على الخط ولا صديقه ومسوي صوته صوت بنيه؟ الو. الو. شبكة ماكو، ما جاي اسمع، شبكة ماكو. ليش شبكة ماكو؟ شبكة ماكو مو؟ حبيبي شوي رجلي خدرت بلاعيني تعبت. الو الو. عيوني لك يا بل والله. ايه، وش شبكة مو؟ الو. ابو العسل اوقف اوقف اوقف. يلا بعدين خابرني، عوف الطلاق. اوقف اوقف اوقف، اسمع. بس حبيت اجربك انه انت خوش صديق. جربني وانا رايح للتواليت. شنو؟ جربني وانا رايح للتواليت. ممنون صديقي، مشكورك يا كفو. بعدين خابرني رجال على اي حاجة. الله يا يلا اصدقاء بين من التجوال. في مال.